يا سيدي، اليوم غادي نمشيو لإيموزار نتبردو مع راسنا. هاد الموتور ديال R4 راه نحله، ما يخافش من طلعي. ويلي ويلي، واش هذه هي النحلة ولا هذه شوية ديال السردين؟ ياك يلا درت ليها les vidanges عندك اناناسيتو الميكانيك. هانية احويمض، نديوها عند معلم اناناسيتو، راه كيحيي الموتى. طوموبيلتك غاتولي طيارة. القضية حامضة الشريف، الموتور مشى ليا القلب، خاصنا pièces من الخارج، غيقام عليك بشي 3000 درهم بلا خدمتي. وغير قادها المعلم اناناسيتو، راه الطريق طويلة والوليدات كيتسناو فيا باش نسافروا. ها هي البركة وغير تلافيا. ويلي ويلي، هذا واش موتور ولا طاجين ديال سبع خضاري؟ داير ليا البصله بلاص la bougie. والله الا فلتات لي هاد المرة يا نصب ديال انا نسيتو. وقف اشفار، والله يا حتى نعصرك ونردك عالسير يا انا نسيتو النصاب. دامن هرس لمك داك الراس يا الكلاب. ايوا هذه هي ايموزار، صدقنا في ايموزبال. لا طوموبيل لا فلوس لا والو، اللهم الحمار ولا الغدر ديال داك الاناناس ولد الحرام.